لا تحزن فإن المرض يزول والمصاب يحول والذنب يغفر والدين يقضى والمحبوس يفك والغائب يقدم والعاصي يتوب والفقير يغتني. إذن فشدائدك إلى رخاء وعيشك إلى هناء ومستقبلك إلى نعماء. لا تحزن إن مع العسر يسرا. وبعد العسر يا إنسان يسرا. فلا تغنيك بالياس البلايا وكم حولك من فضل جزيل إذا أحصيت لم لا تحزن فخذ ما آتيتك وكن من الشاكرين.